اهلا بكم اعزائي المشاهدين، معكم احولت من قناه بالفوتوشوب. والنهارده ان شاء الله هوريكم ازاي انا حولت الرسمه اللي قدامكم حاليا دي للديزاين ده او الرسمه دي برضه. يلا بينا من غير ما نطول نبدا الفيديو.
تمام، اتمنى الفيديو يكون عجبكم. فلو عجبكم فعلا ما تنسوش تعملوا سبسكرايب ولايك للفيديو وشير وشويه حاجات حلوه كده، واستنوني في الفيديو الجاي ان شاء الله. ان شاء الله يكون درس المره الجايه.